السلام عليكم خوتي، نلتقي في فيديو جديد. الهدف من هذا الفيديو هو محاولة شرح الموديول ديال لانتروديكسيون à l'économie بالضبط الديابو ديال بروف سعيد عثمان. لانتروديكسيون à l'économie. دونك أول حاجة في السومير عندنا شنو غادي نقراو في هذا الموديول. عندنا اون انتروديكسيون جلوبال، واحد المقدمة عامة. كنبداو بان شابيتر بريليمينير، يعني الأمور اللي خصك تعرفها باش ممكن انك تتميز وممكن انك تفهم لي زوتر شابيتر. البارتي نمرة 1 لوبجي دي سيونس ايكونوميك سيتادير elle traite كوا، يعني هاد العلوم الاقتصادية ماذا تعالج، على من كتهضر. والبارتية نمرة 3 اللي هي البارتية نمرة 2 لي برينسيبو كورون دو لا بونسي ايكونوميك، يعني مختلف المدارس الاقتصادية التي أسست هذا العلم والتي أسست بأفكارها هذا العلم حتى ولا طبعا كما كنشوفوا دابا. إذا غنقراو ماهية العلوم الاقتصادية، أي ما هو محور اهتماماتها، عن ماذا تتحدث العلوم الاقتصادية. وفي الجزء الثاني سنتكلم عن مختلف مدارس الاقتصاد، يعني مختلف المذاهب الاقتصادية عبر التاريخ، يعني كيفاش الاقتصاد كعلم بدا من الاول حتى وصلنا كما كنشوفوا دابا. اذا parmi les objectifs du cours كما قال البروف assurer une ouverture des étudiants sur les problèmes économiques، يعني ان الطلبه خصهم عبر هذا الموديول تكون عندهم واحد النظره شامله عن ما هي المشاكل الاقتصاديه. ملي كنقولوا اون بروبليم ايكونوميك كاينه دوطخ بروبليم بحال ان بروبليم سوسيال، ان بروبليم بوليتيك، وكاينه شي امور عندها بعد اقتصادي اكثر، يعني اون ديمونسيون ايكونوميك بريبوندورون. اذا ملي كنقولوا assurer une ouverture des étudiants sur le problème économique، يعني quels sont les problèmes qui se définissent comme étant économiques، يعني كيفاش أن المشكل نعرفوه على أنه مشكل اقتصادي. من الأهداف ديال الدرس هو connaître le champ d'intervention de la science économique et se familiariser avec les notions de base de l'économie. من بين الأهداف ديال الكور هو أننا نعرفو مجال التدخل لهذا العلم، العلوم الاقتصادية la science économique. Quel est le champ d'intervention؟ Quel est le champ d'application؟ فين كنطبقوا هادشي وشنو هو المجال ديال التدخل ديال هذا العلم؟ يعني بزاف د الامور غادي نكتشفوها، وباش نعرفوها خصنا ضروري نتعرفوا على لي نوسيون دو باز، المفاهيم الاوليه ديال هذا العلم اللي هو ليكونومي. لانكم كما كتعرفوا في كليه العلوم الاقتصاديه وعلوم التدبير كاينه جوج، كاينه ليكونومي اي لي جيستيون. انتروديكسيون à l'économie غادي يتمكنكم من معرفة بزاف ديال المفاهيم الأساسية باش غتعاونكم إن شاء الله كوم إيطون إيكونوميست إذا كملتوا في تخصص علوم الاقتصاد. سؤال الأهداف أو الهدف الثالث apporter les connaissances et le vocabulaire économique de base، هو أننا نتعرفوا على المفردات الاقتصادية الأساسية. كمثال شنو هي الحاجة، que signifie le besoin, que signifie un bien, que signifie la rareté, l'activité économique, etc. بزاف ديال الأمور كنتعرفوا عليها في هذا الكور. Former le citoyen, le producteur, le consommateur et leur permettant le maîtrise des rouages de l'environnement économique et social. يعني من خلال هذا الكور غادي نكتشفوا بأن المحيط الاقتصادي والاجتماعي له تأثير كبير على النظريات الاقتصادية، لأن النظريات الاقتصادية هي تفاعل للعالم وللكاتب مع محيطه الحالي. يعني أن العلوم الاقتصادية هي سيت اون سيونس سوسيال،
ملي كنقولو سي اون سيونس سوسيال يعني هو علم اجتماعي يتفاعل مع المحيط ويتفاعل مع مكوناته. لهذا نجد هناك مدارس الاقتصاد وكل مدرسة عندها مبادئ ديالها وكل مدرسة عندها أهداف ديالها وعندها وسائل ديالها. إذا العلوم الاقتصادية تختلف عن العلوم الأخرى بكونها اون سيونس سوسيال، علم اجتماعي. شنو الأهداف العامة؟ قلنا طبعا من بين الأهداف 3، دونك نفس الأمر كيتعاود. من بين الأهداف العامة هو أننا نعرفوا الاستدلال الاقتصادي. اسيميلي لي نوسيون دو باز هو أننا نقدروا أننا نضبطوا المفاهيم الأولية ديال هذا العلم. نعرفوا الثقافة الاقتصادية لا كولتور ايكونوميك. نعرفوا شنو الفرق ما بين لا تيوري لا براتيك، النظرية والتطبيق. نعرفوا شنو المعاني ولا شنو أهم ما يميز لي كورون ايكونوميك دو باز، يعني المذاهب الاقتصادية أو المدارس الاقتصادية. ليستواغ دي في ايكونوميك يعني مختلف تاريخ مختلف أو الأهم ما قيل في العلوم الاقتصادية والأحداث الاقتصادية. وطبعا ليكتور دو لانفورماسيون ايكونوميك اي فينونسيير، نتعلموا كيفاش نقراو المعلومة الاقتصادية والمالية، كيفاش نعرفوا واش داكشي طلع داكشي هبط. une petite lecture de l'information éco-financière. إذا نبدأ مباشرة بالكور. chapitre préliminaire. Qu'est-ce que l'économie, à quoi ça sert؟ يعني شنو هي الاقتصاد وعلى ماذا تساعدنا أو لنفع هذا الاقتصاد لنصالحه. à quoi ça sert؟ إذا qu'est-ce que l'économie؟ Pourquoi étudier l'économie? Donc, en étudiant l'économie, on sera amené à comprendre plusieurs choses. يعني غنعرفوا بزاف ديال الامور. من بين الامور غادي نهضروا على العلاقه ديال المكونات الاقتصاديه بلا موني، العلاقه ديالها بالايكولوجي، العلاقه ديال هادشي كامل اللي هما الوسائل الماليه والوسائل الاقتصاديه، والعلاقه ديالهم بلو ديفلوبمون هيومان او ما يسمى بالتطور الانساني او التطور البشري. بور سو ديفلوبي خصنا بزاف ديال الوسائل. من بين هاد الوسائل هي بزاف كاينه اللي كنسميوهم لي فاكتور دو برودكسيون تيل كو لو كابيتال، تيل كو لو كابيتال فينانسيير، كاينه لو كابيتال هيومان اي بليزيور شوز. Pourquoi étudier l'économie? Pourquoi on étudie l'économie? C'est exactement de répondre et de se former dans plusieurs domaines. أننا نتكونوا في بزاف ديال الميادين، هو أننا نفهموا بزاف ديال الأمور. إذا pourquoi l'économie؟ باش تكون ممتاز à toute formation سواء في gestion management des organisations، la côté juridique social et politique ou le journalisme ou la communication et la logistique. يعني بزاف د الامور عندها علاقه بهذا العلم كمثال التدبير وتسيير التنظيمات، كل ما هو قانوني واجتماعي وسياسي، ما بين قوسين الصحافه، لا كومونيكاسيون علوم التواصل، ولا لوجيستيك الامور اللوجستيكيه. Première définition de l'économie. La notion de bien rare. شنو المعنى de un bien rare؟ ملي كنقولوا un bien rare يعني سلعة نادرة أو شيء نادر. شنو العكس ديالها؟ العكس ديالها هو un bien abondant ولا en abondance، يعني هناك وفرة في هذا المنتوج. إذا ملي كنقولوا العلوم الاقتصادية مرتبطة بمفهوم غادي نكتشفوه في هذا الدرس اللي هي la rareté، النزرة. إذا la rareté est le problème central de la science économique. Ce que signifie un bien rare, c'est un bien qui se trouve d'une quantité avec une quantité limitée. يعني شنو المعنى د سلعة نادرة؟ هو un bien qui se trouve الذي يوجد
avec une quantité limitée. يعني هناك ندرة، أي أن الكمية ديال هاد لو بيان جد محدودة. Économie est égal production et échange. L'économie بزاف ديال العلماء عرفوها على أن الهدف ديالها هي لا برودكسيون، يعني أن الشركة شنو لو ريزون داتر، علاش جات باش تنتج السلع والخدمات. ملي كنقولوا تنتج السلع والخدمات سي لا برودكسيون دي بيان اي سيرفيس. من بعد العمليه ديال الانتاج غادي تجي عمليه البيع، يعني كتنتج السلعه ولا كتنتج الخدمه وكتبيعها لك. اذا ليكونومي سي اون كونفرونتاسيون، هو تلاقي مفهومين اساسيين: la production des biens et services et la vente, c'est-à-dire l'échange. Je vais vendre mon service ou je vais vendre mon produit. يعني العمليه ديال ليشونج هو التبادل، انا كنعطيك البرودوي وانت كتعطيني المقابل ديالو المادي او المالي. غنكتشفوا امر اخر اللي هما que signifient les facteurs de production. شنو هما عوامل الانتاج؟ عوامل الانتاج الاغلبيه ديال لي زوتور كيقولوا بانها اون نومبر دو 2، وكاين اللي كيزيد 3 كيسميها اوتر ريسورس ولا اوتر فاكتور. اذا لي فاكتور دو برودكسيون سون اون نومبر دو 2: لو كابيتال العامل المالي والعامل البشري لو كابيتال اي لو ترافاي. pour produire il suffit d'avoir, il suffit de posséder deux types de facteurs. Un facteur capital qui est lié aux sources financières, aux ressources financières, اللي مرتبطة بالموارد المالية، et les compétences humaines، يعني المواهب والقدرات البشرية اللي كنسميوها le travail، le facteur travail. On va entamer une autre notion، هي أن الشخص ممكن نسميوه travailleur comme étant un facteur de production، وممكن نسميوه un consommateur إذا كان كيستهلك السلعة أو الخدمة. يعني ملي كنقولوا ان travailleur يعني كنهضروا على الجانب اللي كنقولوا لي فاكتور دو برودكسيون، ولكن ملي كنقولوا كونسوماتور يعني كنهضروا على واش الشخص هل هو مستهلك ام منتج. اذا on va parler de consommateur producteur et le facteur travail et le facteur capital. Définition de l'économie. ما هو تعريف علم الاقتصاد؟ Le terme économie ou économia signifie depuis que les Grecs l'ont introduit administration de la maison. يعني أول تعريف لعلم الاقتصاد هو أنه علم لتدبير المنزل. علم لتدبير المنزل، هاد administration de la maison هي داك إيكونومية اللي هي عبارة عن كلمة مأخوذة من اللاتينية، بالضبط من لاغريك، يعني من الثقافة اليونانية القديمة أو اللغة اليونانية القديمة اللي كانت كتمعني administration de la maison. L'économique est l'ensemble des activités d'une collectivité humaine relatives à la production, à la distribution, au échange et à la consommation des richesses, biens et services. Je répète, l'économique هي مجموعة من النشاطات لمجموعة من الناس مرتبطة، هذه الأنشطة مرتبطة بعملية الإنتاج، مرتبطة أيضا بعملية التوزيع وأيضا التبادل وحتى استهلاك الغنى التي تم إنتاجه. ملي كنقولوا لا ريشيس كنقصدوا لي بيان إي لي سيرفيس. كل ما كان إنتاج السلع والخدمات مرتفع، كل ما كانت الدولة ولا كل ما كانت الأمة ولا كل ما كانت المنطقة كنسميوها ريش، يعني غنية بإنتاجاتها سواء لي بيان إي لي سيرفيس، لأن كاينة بعض المجتمعات خدماتية كمثال المجتمع السويسري كيمتاز بالإيكونومي دو سيرفيس.
L'économique est l'ensemble des activités d'une collectivité humaine relatives à la production, à la distribution, au échange et à la consommation des richesses, biens et services. L'économie en latin, ecos nomos, signifie ordre et maison. C'est la même chose. L'économie florale latinia, ecos et nomos, signifie ordre, c'est-à-dire administration de la maison. يعني كيف ندبر المنزل. يعني عمليات أو مصطلح الاقتصاد بدأ بكيفية تدبير المنزل. L'administration de la maison هي الوحدة، الأسرة هي الوحدة المكونة للمجتمع. إذا علم الاقتصاد بدأ في ظهوره عندما كان الأشخاص يحاولون تدبير الأمور المنزلية. Pour Aristote, c'est un auteur et philosophe grec. Pour Aristote, l'économie est la science de l'activité en famille. بالنسبة لأرسطو l'économie الاقتصاد هي علم يعلمنا أو يحيلنا إلى النشاطات اللي كتكون في المنزل. عملية الادخار، عملية الصرف اكسيتيرا، بزاف د الأمور اللي سميناها حنايا l'administration de la maison. يعني on reste dans la même dimension de définition، نفس البعد ديال التعريف. L'économie est une science humaine, c'est-à-dire qu'elle traite de l'homme. L'économie est une science humaine. حنا قلنا قبيلاتي بأن العلوم الاقتصادية هي علوم إنسانية، علوم اجتماعية تهتم بالإنسان، ولهذا تتغير من زمن لآخر. تتغير مفاهيمها للأشياء وتتغير فلسفتها. C'est même une science sociale قلناها. Cela signifie qu'elle s'intéresse à l'homme en société، يعني أنها تهتم بالإنسان كونه مجتمعي، كونه في مجتمع معين. tout comme d'autres matières comme l'histoire، بحال مواد أخرى، بحال علوم أخرى، بحال التاريخ، بحال علم الاجتماع وبحال القانون. هناك علوم تشبه العلوم القانونية بحال قلنا l'histoire، la sociologie، le droit. ماشي بحال la chimie، la physique، les mathématiques qui sont des sciences exactes، يعني علوم دقيقة ولا تتفاعل مع محيطها. Définition de l'économie. L'économie a la particularité d'être une science sociale, avec la volonté d'être naturelle aux sciences exactes. C'est la même chose. On reste dans la même définition. L'économie est une science sociale. Donc, autre définition de l'économie, تعريف آخر لعلم الاقتصاد. L'économie est la science qui étudie comment des ressources rares sont employées pour la satisfaction des besoins en environnement en société. C'est une définition de synthèse. هاد la définition جمعت بزاف د الأمور وعرفتنا الاقتصاد كونه c'est une science، كونه علم. يعني الاقتصاد هو علم ندرس من خلاله كيف أن الموارد النادرة، وركزنا على كلمة لي غوسوس غار لأن المشكل الأساسي في الاقتصاد هو الندرة. لأن إذا كان الأمر موجود بزاف لا نتحدث عن مشكل اقتصادي، لأن مشكل اقتصادي أن تقتصد، يعني أن الشيء موجود بكمية محدودة. إذا l'économie est la science qui étudie quoi? On étudie dans la science économique la question de comment، كيفاش ممكن أن الموارد النادرة ستستعمل. ملي كنقولو sont employés يعني أن الموارد النادرة ممكن يكون المورد هو الفلوس، ممكن يكون المورد هو الوقت، ممكن يكون المورد هو العامل البشري اللي الطاقة ديالو محدودة في اليوم أو في السنة. يعني أن l'économie هي علم يعلمنا أو ندرس من خلاله كيف أن الموارد النادرة تستعمل لتلبية حاجات الإنسان الذي يعيش داخل المجتمع. ملي كنقولو vivons en société يعني أننا ميمكنش نتكلمو على الأشخاص إلا كونهم عنصر من عناصر المجتمع،
يعني أننا نبقى في نفس التعريف، في نفس البعد اللي هو البعد الإنساني. وقلنا بأن la science économique c'est une science sociale. L'économie est la science qui étudie comment des ressources rares sont employées pour la satisfaction des besoins des hommes vivant en société. Elle s'intéresse. بماذا تهتم العلوم؟ Elle s'intéresse aux deux choses. بالعمليات ومن يقوم بها. تهتم les opérations essentielles العمليات الأساسية الاقتصادية اللي هي عمليات لا برودكسيون الإنتاج، عملية توزيع الثروة اللي كتقوم بها الدولة والشركة في توزيعها للقيمة المضافة. إذا aux opérations essentielles اللي هي لا برودكسيون الإنتاج، la répartition de la richesse اللي هي إعادة توزيع الثروة، et la consommation استهلاك السلع والخدمات. إذا عرفنا الاقتصاد أنه يعرف لنا كيف أن الموارد النادرة تستعمل لتلبية حاجيات الإنسان الذي هو عنصر من المجتمع، وتهتم أساسا بشيئين: العمليات الاقتصادية بحال الإنتاج، بحال توزيع الثروة أو التوزيع، وبحال لا كونسوماسيون استهلاك السلع والخدمات. وتهتم أيضا بمن يقوم بهذه العمليات الذين نسميهم المؤسسات. ملي كنقولوا المؤسسات يعني نتحدث عن قطاعات، نتحدث عن القطاع البنكي لو سيكتور بانكير، نتحدث عن القطاع الإنتاجي أي قطاع الشركات لو سيكتور دي زونتربريز ولا اللي كنسميوهم سوسيتي اي كازي سوسيتي نون فينونسيير. ملي كنهضروا على الدولة، الحكومة، الوزارات، الجماعات المحلية، المقاطعة، داكشي كامل كنهضروا على لادمينستراسيون بوبليك أو ما يسمى بالإدارة العامة أو مفهوم الدولة ليتا. إذا هناك عمليات وهناك الفاعلين الاقتصاديين اللي كنسميوهم لي زاجون ايكونوميك. لي زاجون ايكونوميك اللي كنعتبروهم في الاقتصاد كمؤسسات لأنهم كيتشابهوا في الهدف ديالهم وكيتشابهوا في مصدر لي ريسورس ديالهم. قلنا بحال لي زونتربريز، بحال الأبناك، بحال ليتا، بحال لي ميناج اللي هما الأسر، بحال باقي العالم اللي هو لو ريست دو موند. هاد المفاهيم غادي نكتشفوها طبعا داخل هاد الإطار، يعني داخل هاد الموديول. إذا تهتم بالمؤسسات وتهتم بالأنشطة ayant pour objet de faciliter ces opérations اللي الهدف ديالها طبعا تسهيل هذه العمليات، يعني تسهيل هاد لي زوبيراسيون. السلام عليكم، نلتقي في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا من امكاننا نطرقوا على شنو هما لي زوبجي دو ليكونومي. دونك ملي كنقولوا لي زوبجي دو ليكونومي يعني ليكونومي على من كتهضر. اول واحد تطرق لهذا الموضوع كعلم و كوم ايطون اون سيونس هو كما كتشوفوا ادم سميث. شنو قال ادم سميث؟ ادم سميث الف واحد الكتاب اسمه Recherche sur la nature, les causes de la richesse des nations. البحث في الطبيعة عن أسباب غنى الأمم. ملي كنقولوا البحث في الطبيعة عن أسباب غنى الأمم يعني أن Monsieur David Ricardo a défini l'économie comme étant la science de la richesse, علم الاغتناء أو علم الغنى. Donc, il faut donc savoir les générer et les développer. هاد الغنى اللي هو عبارة عن مجموعة من الممتلكات، مجموعة من الخدمات، مجموعة من السلع، مجموعة من المنتوجات. هذا هو الغنى على ضوء القراءة ديالنا ليكول كلاسيك. يعني ليكول كلاسيك تعتبر الغنى هو الغنى الحقيقي وليس الغنى فقط بالفلوس يعني l'argent. إذا selon Adam Smith, l'économie est une science de la richesse. Il nous montre, il nous enseigne كتعلمنا comment peut-on devenir riche، كيفاش ممكن أننا نصبحوا أغنياء. La science économique analyse les comportements ou le processus nécessaire au fonctionnement d'un groupe social. نتحدث عن كيف تتم عملية إنتاج la production، كيف تتم عملية التبادل، كيف تتم عملية توزيع الثروة المتاحة.
إذا ملي كنقولو une science de la richesse on parle de la production réelle. يعني ملي كنقولو الغنى يعني كنقولو la production ما تم إنتاجه، وليس الغنى كما قلنا بالارجون، وإنما الغنى الحقيقي سي la production. هاد la production يعني بعد الإنتاج ديالنا ولا بعد ما سيتم الإنتاج ديال السلع والخدمات سيتم بيعهم أو سيتم تبادلهم، كتجي العملية ديال لي زيشونج. ليشونج نقدروا نجبروه ليشونج مارشون، يعني أن كنعطيك سلعة ولا كنعطيك خدمة وكتخلصني، ولا ممكن يكون ان ايشونج نون مارشون، يعني كنعطيك سلعة ولا خدمة سون كونتربارتي بلا ما تخلصني. إذا on parle ici du fondement de la richesse au sein de l'école classique, اللي هي la production. C'est-à-dire, tant que la production est grande, tant que la nation est très riche. يعني كل ما كانت دولة ولا الأمة ولا مجموعة كل ما كانت كتنتج بزاف كل ما كانت غنية أكثر. الفلوس في هذا الوقت ما هما إلا وسيط في المبادلات، يعني أن الفلوس عندهم لا فونكسيون نوتر أو ما يسمى بوظيفة محايدة في الاقتصاد. C'est aussi la science des échanges et des choix. ملي كنقولوا لا سيونس دي زيشونج حنا قلنا قبيلاتي هناك غنى، ولكن هذا الغنى يجب تبادله، يجب البيع والشراء. اذا ملي كنقولوا البيع والشراء يعني في عمليه البيع سيتم تحديد واش انت غني ولا ماشي غني. يعني واحد عنده كيتاجر كمثال في لي بارفان، واحد كمثال كيتاجر عنده بقال عادي، شكون اللي غني؟ واش اللي عنده لي بارفان ولا كمثال بقال عادي، ولا اللي كيصنع السيارات، ولا النجار عادي، ولا الامور عاديه؟ اذا ملي كنقولوا لا سيونس دي زيشونج سي لا سيونس دي ديتيرميناسيون دي بري، يعني on détermine les prix des biens et services lorsque seront ولا font l'objet d'un échange. ما كنحددو الثمن د الحاجه الا اذا دخلت في عمليه البيع والشراء، عاد كنكون قادر انني نقول واش هذه ساويه الفلوس ولا هذه ما ساوياش الفلوس. بالنسبه ليكول كلاسيك شني هي لا ديتيرميناسيون ديال ليشونج؟ يعني لو بري ديشونج اي ديتيرميني بار كيل ديتيرمينون. ديتيرمينون رقم واحد هي ليتيليتي، ديتيرمينون نمره جوج محدده رقم جوج هي لا غارتي. كل ما كان الشيء غار، كل ما كان الشيء نادر، كل ما كان لو بري ديالو طالع. كل ما كان ايتول، كل ما كان يولد بحاجه، كل ما كان لو بري ديالو طالع. اذا ملي كنقولوا لوبجي دو ليكونومي في الاول عرفناها كوم ايتون اون شوا اون سيونس دو لا ريشيس، في المرحله الثانيه عرفناها كوم اون سيونس ديشونج. اذا بما انها اون سيونس ديشونج هنا غيدخل كلمات بأنها تأتي لتحدد لنا الأثمان، يعني سي لا سيونس دي بري. ملي كنهضروا على دي شوا كنهضروا على علم الندرة، بما أن هناك علم الندرة اللي ينبني على مسلمة هو أن الحاجيات غير محدودة. نحن نحتاج كثيرا، نحن نحتاج كل شيء، ولكن الموارد ديالنا المالية، الموارد ديالنا الجسمية، الموارد ديالنا ولا الامكانيات ديالنا محدوده، ولكن حنا باغيين نوصلوا لو ماكسيموم بوسيبل. اذا هاد البارادوكس، هاد المفارقه هو اننا باغيين بزاف د الحاجات ولكن بمدخول عادي، كتجي كتعرفنا واحد المفهوم اسمه لا غارتي اللي هي الندره. ندره الموارد يقابلها ما لا نهايه من الحاجيات. اذا هاد العلم كيتسمى علم الاختيارات. بما ان عندك الموارد محدوده اذا vous devez bien choisir، خصك تختار مزيان فين تخسر الفلوس ولا فين تخسر الموارد ديالك. اذا ثلاثه ديال العلوم الى حد ساعه هضرنا عليها. لا سيونس دو لا غارتي اللي هي الاخرانيه هي طبعا اسمها دي لا استراتيجي دو لا لوت كونتر لا غارتي اللي هو لا سيونس دي شوا افيكاس، علوم الاختيارات الناجحه. وطبعا العلم الثاني هو أن الاقتصاد كانت عبارة عن علم يبين لنا كيفية التبادل التجاري ولا ما هي محددات التبادل التجاري.
كل طبعا ايكول جات باقتراح، جات بافكار جديده على ان شنو هو المحدد ديال الثمن ديال واحد السلعه، وعلاش السلعه هذه كتكون غاليه، وعلاش هاد السلعه هذه كتكون رخيصه. العلم رقم واحد، يعني المفهوم الاول من علم الاقتصاد كان كما شفنا مع ادم سميث، كان la science de la richesse، يعني comment peut-on s'enrichir dans une nation à travers quoi بالنسبه لادم سميث à travers la production des biens et services. ملي كتجي العمليه ديال لا برودكسيون عاد كيتم البيع ديالها اترافيغ ليشونج. وهضرنا بان دخلات واحد المدرسه جديده عندك الرسميه ديالها دابا لا نيو كلاسيك. هاد لا نيو كلاسيك هي كي ديتيرميني لي ديتيرمينون كي ديتيرميني لي فوندمون دو ليشونج سوا مارشون سوا نو مارشون. ومن بعد هضرنا على لا غارتي، ومن هنا جات لا سيونس ايكونوميك كوم ايتون اون سيونس دي شوا افيكاس. Elle permet, les objets de l'économie, elle permet d'apporter des réponses à des questions stratégiques pour l'avenir d'un groupe social. ملي كنقولوا علم الاقتصاد جات باش تعطي اجابات على اسئله استراتيجيه، على اسئله محوريه، على اسئله تهم مستقبل البشريه. علاش؟ لان ما نساوش بان ليكونومي سي اون سيونس سوسيال، هي علم اجتماعي، هو علم يتفاعل مع محيطه، هو علم جا من مجموعه من الناس، جا من التفاعل ديالهم، جا من الافكار ديالهم، بان ان تقتصد يعني ان نحترم امكانياتنا، ان نحترم لي زوبجيكتيف ديالنا، الاهداف ديالنا، باش ممكن اننا نوصلوا طبعا للاهداف المرجوه. غنعاودوا طبعا با او با، يعني بشويش غنهضروا دابا على شنو هو لوبجي دي سيونس ايكونوميك، يعني ما هو موضوع العلوم الاقتصاديه، وغنعاودوا داكشي اللي قلناه ولكن بعجاله. اول حاجه كما قلنا قبيلاتي، ليكونومي اي اون سيونس دو لا ريشيس. العلوم الاقتصاديه هي علم يعلمنا كيف نغتني. الجزء الثاني هو ليكونومي، هو علم يعلمنا او يعطي لنا نبذه او يعطينا اشياء ومبادئ وافكار وتقنيات تمكن لنا من تحديد قيمه الاشياء عن طريق التبادل التجاري. ليكونومي اي اون سيونس دو ليشونج مارشون. ثلاثه كنهضروا على ليكونومي كوم ايتون اون سيونس دو لا غارتي، علم النذره، وكما قلت لكم قبيلاتي علم الاختيارات الناجعه. ملي كنقولوا اختيارات ناجعه يعني انك الغوفوني ديالك والمقدورات ديالك والامكانيات ديالك محدوده، اذا خصك تختار اختيار صائب فين تعمل هاد الامكانيات ولا شنو تشري. اذا كان عندك واحد نهار خاوي خصك تفكر مزيان فين شنو تعمل فيه، لان دائما الامور كتكون الموارد كتكون محدوده، لا بالنسبه للموارد ديال الوقت، لا بالنسبه للموارد الماليه ولا البدنيه ولا الجسميه اكسترا. La définition qui se base sur la notion de la richesse، كما قلنا ادم سميث الف كتاب، قلناها قبيلاتي، الف كتاب سميتو Recherche sur la nature et les causes de la richesse des nations، يعني البحث في الطبيعه عن اسباب غنى الامم. فقط هذا العنوان يكفينا اننا نعرفوا بان ادم سميث قلنا سي ان فيلوزوف، هو عباره عن فيلسوف، عباره عن رجل فكر، يعني مفكر. لان في ذاك الوقت ما كناش كنهضروا على شي حاجه اسمها ايكونوميست، وانما كنا كنهضروا على الفلاسفه، رجل الدين اكسيتيرا. ليكونومي اي لا سيونس دو لا ريشيس كما قلنا جا عرفنا ادم سميث عن طريق الكتاب ديالو اللي سمى العنوان ديالو هو البحث في الطبيعه عن اسباب غنى او ثروه الامم، عن اسباب غنى الامم. هذا التعريف الاول. اذا الهدف ديال ليكونومي كنا كنسميوها في الاول ليكونومي بوليتيك مع ليكول كلاسيك، من بعد ولات كتسمى لا سيونس ايكونوميك، العلوم الاقتصاديه، لان هناك تدخل التقنيات الرياضيه والعلوم الدقيقه في هذا المجال في الاول مع هاد ليكول اللي هي ليكول كلاسيك، اللي كانت ليكونومي الهدف ديالها هو كيفاش نتغناو، سي لا سيونس دو لا ريشيس. كنا كنسميو ليكونومي، يعني هذا العلم كنا كنسميوه ليكونومي بوليتيك او ما يسمى
باقتصاد الدولة. إذا لوبجي دو ليكونومي بوليتيك لا كونيسونس دي لوا. إذا الهدف ديال العلوم الاقتصادية يعني اقتصاد الدولة، يعني العلوم الاقتصادية في ذاك الوقت هي معرفة القوانين التي تترأس، التي تقودنا إلى تكوين وتوزيع واستهلاك الغنى. إذا الغنى عرفوا واحد شخص، واحد سيتان اوتور عنده ما يقول في ذاك الوقت جون بابتيست، عنده دي لوا مشهورين واهمهم لا لوا دو ديبوشي، تا هو كينتمي ليكول كلاسيك. قال لك بان الهدف ديال ليكونومي بوليتيك هي معرفه القوانين اللي كتجعلنا اننا نعرفوا هاد الغنى لا ريجيس، كيفاش كتكون لا فورماسيون، كيفاش ممكن نوزعوا هاد الغنى يعني لا ديستريبيسيون دو سيت ريجيس، اي اوسي كومون بوتون لا كونسومي، كيفاش ممكن اننا نستهلكوها. اذا التعريف جا دقيق من هذا العلم. اول عالم تقريبا وضعنا تعريف في الكتاب في 1800 وشي حاجه. اذا الهدف من علم الاقتصاد هو معرفه كيف يمكن ان نكون، كيف يمكن ان نحصل على هذا الغنى، وبعد ذلك طبعا الغنى احنا قلنا بان الاغلبيه في ليكول كلاسيك كنقصدوا لا برودكسيون، كيفاش ممكن اننا نعملوا منتوجات، نغتنيو يعني نبنيو ديور، نعملوا منتوجات، نعملوا دي مارشانديز، نبيعوا امور، يعني سو سون لا برودكسيون. لا ريشيس ممكن في ذاك الوقت تكون اي اسيميلي، تشبه مفهوم لا برودكسيون او ما يسمى الانتاج. لان الدوله باش نقولوا واش غنيه ولا ماشي غنيه، الاغلبيه كنشوفوها بلو بي اي بي، يعني بلو برودوي انتيريور بروت، يعني الناتج الوطني الداخلي. بمعنى الغنى الاغلبيه كنهضروا على لا برودكسيون. اذا الهدف في ذاك الوقت قلنا بان لوبجي دو ليكونومي في ذاك الوقت هي معرفه القوانين التي كي بريزيد، ملي كنقولوا كي بريزيد يعني التي تسود هذه الامور، التي تؤطر هذه الامور. شنو هذه الامور؟ العلم ديال الاقتصاد جا باش يأطرنا شي امور. شنو هي كيف تتشكل الغنى، كيف يمكن ان نوزعها فيما بيننا، التوزيع، وايضا كيف نستهلكها. ملي كنقولوا لا ديستريبيسيون هو توزيع، لا برودكسيون سو ني با لا ريبارتيسيون. لا ديستريبيسيون هو ان هناك منتوجات يجب ان نوزعها، نديوها من بلاصه لبلاصه، ولكن توزيع الثروه هو مفهوم جديد غنسميوه لا ريبارتيسيون دي ريشيس. الدوله كتجبر فلوس وكتعاود تعطيهم على شكل منح، كتعاود تعطيهم على شكل خلصه للموظفين، كتعاود كتشبر الضرائب وتعاود تفرقها. هذا كتسمى لا ريبارتيسيون دو لا ريشيس. اما بالنسبه لا ديستريبيسيون هو التوزيع اللي كنهضروا على الموزع اكسيتيرا او قنوات التوزيع. اذا عرفنا التعريف اللي عطاه جون بابتيست ليكونومي، اللي في ذاك الوقت كانت سيت اون سيونس دو لا ريشيس، يعني elle explique les fondements de la création des biens et services et comment peut-on les distribuer, et par la suite le consommateur final شنو غادي يعمل بها؟ سي لا كونسوماسيون، غادي يستهلكها. من بعد جا مفهوم جديد، هو ان لا سيونس ايكونومي ولات، بما اننا كنهضروا على ليشونج، كنهضروا بان سيتم بيعها، لان كنجيو الحاجه باش نبيعوها. جات فكره ان لا سيونس ايكونوميك هو علم التبادل التجاري. Un bien ou un service ما عندوش قيمة في ذاته، il n'a pas de valeur en soi. Et il n'a de valeur ما عنده قيمة que c'est ça que c'est un besoin, que c'est l'utilité. ما عنده قيمة إلا إذا لبى لي حاجة ولا إذا كانت عنده منفعة. ملي كنقولوا عنده منفعة كنقصدوا بأن il a une utilité. هاد l'utilité هي la satisfaction des besoins pour le consommateur. وشنو هي l'utilité pour le producteur؟ c'est lorsqu'il a provoqué, il a causé واحد لو بروفي. اذا كان كيسبب لي في واحد ان بروفي، يعني واحد الربح، جون بروفيت، انا كنستافد منه، دونك راه بالنسبه لي الى ان اوتيليتي.
اذا ان بيان او ان سيرفيس ما عندوش قيمه في ذاته، انما القيمه ديالو كتظهر ملي كيلبي لي شي حاجه صافي. اور لو بروبليم كي سو بوز كيفاش نقيسو هاد ليتيليتي، فوقاش نقولوا بان هذا نفع وهذا ما نفعش. اذا فوقاش رانا نعرفوا السلعه واش نافعه ولا ماشي نافعه، السلعه واش واعره ولا ماشي واعره، سي اترافير ليشونج كو لا فالور دان بيان او دان سيرفيس سو مانيفيست، عن طريق التبادل التجاري باش القيمه ديال السلع والخدمات كتبان. سيت ايشونج سو بير اترافير لي مارشي، طبعا فين غادي يتم التبادل؟ عن طريق لي مارشي، ولي مارشي في ليكونومي كتعرف على انها سي ان ليو ريال او فيرتويال او et se rencontre le vendeur et l'acheteur، يعني هو مكان حقيقي او غير مادي فيرتوال، تقدر تكون ابليكاسيون، تقدر تكون سيت ويب اللي فيها كيتلاقى البائع والشاري. اذا un marché peut être matériel, peut être réel et peut être virtuel، ممكن يكون طبعا ما كيتشافش. Par conséquent, les marchés sont au cours de la science économique. Par conséquent, les marchés ولاو هما المنظم للعملية الاقتصادية، هما اللي كيحددوا لنا ليتيليتي اي الفيريفي، كيتحققوا من ليتيليتي واش هاد لي بيان، واش هاد السلع سون ايتيل او نو، واش عندهم منفعة للمواطنين ولا ما عندهمش، واش عندهم منفعة للمستهلك ولا لا. ملي كنهضر على المواطن كنهضر على المفهوم ديال الدولة، وملي كنهضر طبعا على المستهلك كنهضر على المفهوم ديال لي زونتربريز. غنكملو هاد لي مارشي فيكس ان نيفو جينيرال دي بري، عن طريق التبادل يتم تثبيت واحد مستوى عام للاسعار. ليكونومي دوفيان الوغ ايت اون سيونس دي بري، يعني بما اننا غادي نحددو لو بري، يعني اي بيان ما كنعرفو ليتيليتي ديالو حتى كنعرفو واش غالي ولا رخيص. من هنا جات بان لا سيونس ايكونوميك ممكن اننا نعرفوها كوم ايتون اون سيونس دي بري. Le prix qui détermine quoi? Qui détermine l'utilité d'un bien. L'utilité détermine quoi? Détermine la raison d'être d'un bien. يعني ميمكنش ان بيان يكون عنده قيمة في ذاته، وإنما القيمة ديالو هي ملي كيلبي لك حاجة. هذه هي الاقتصاد. إذا ايكونوميك شنو كنقصدو بشيء اقتصادي؟ هو كل ما يمكن ترجمته بان بري، كل ما يمكن انك تقول عليه ثمن. هذا كيسوى 200 درهم، هذا كيسوى 300 درهم. اي بيان ما عندوش ثمن ce n'est pas un bien économique. Quelles sont les caractéristiques d'un bien économique؟ 3. خصو يكون utile، خصو يكون rare، وخصو يكون disponible. باش نسميوه un bien économique خصو يكون نادر، خصو يكون utile يعني نافع، خصو يكون ممكن توصل له disponible. Sont les fondements، sont les principes de base d'un bien pour que soit économique، باش يكون économique. اخر حاجه طبعا غنشوفوها في هاد ليبيزود هو ان لا غارتي، هو ان العلم تحولنا من العلم ديال لي بري لعلم ديال لا غارتي. وقلنا لا غارتي هو ان الحاجيات البشريه غير محدوده، ولكن الموارد ديالنا محدوده. L'économie comme science qui étudie le comportement humain en tant que relation entre les fins et les moyens rares à usage alternatif. ليونيل روبنز أطرنا هذا المفهوم ديال الاقتصاد كونه عبارة عن علم يتحدث لنا عن ندرة الأشياء ولا يؤطر لنا هذا المبدأ بأن الأشياء نادرة. وقلنا بأن الاقتصاد هي علم يدرس لنا السلوك الإنساني، السلوك البشري، كونه علاقة ما بين الغايات والوسائل النادرة التي تستعمل بشكل متداول. سأعيد، الاقتصاد هو علم يدرس لنا السلوك الإنساني. ملي كنقولوا السلوك الإنساني يعني هو سلوك اقتصادي، واش غادي يشري، واش ما غادي يشري، ما غاديش يشري، واش غادي ينتج، ما غاديش ينتج. مزيان. إذا لو كومبورتمون كونه علاقة ما بينياش، ما بين الغايات ديالو وما بين الوسائل ديالو. هاد الوسائل اذا كانت ماديه ولا شي حاجه كتمشي من شخص الى اخر، عليها كنقولوا هاد الوسائل تستعمل بشكل متناوب او بشكل تبادلي او بشكل بدائل من الوسائل المستعمله.
إذا الاقتصاد تعرف كونها تدرس لنا السلوك الإنساني، كونه علاقة ما بين جوج الأشياء، ما بين الغايات باغي ننتج باغي نولي شي حاجة، وما بين الأدوات اللي كنستعمل. إذا هذه هي لاغارتي هو عندك هدف وعندك اون كونترانت. فحال في الميكرو ايكونومي كنقولوا ان اوبجي ان اوبجيكتيف اي اون كونترانت. عندك هدف كمثال بالنسبة للكونسوماتور لا ماكسيميزاسيون دو لا ساتيسفاكسيون. وشنو لي مويان غار، يعني شنو هي لا كونترانت، شنو هي القيد؟ هو ان عنده الغفوني محدود. بالنسبة للبروديكتور شني باغي، شنو هو لو كومبورتمون ديالو، شنو هما لي فان ديالو، الغايات ديالو، سي لا رياليزاسيون دان بروفي élevé، يعني تحقيق واحد ان بروفي كبير. ولكن شنو هما لي مويان غار اللي عنده، شنو هما الموارد النادرة اللي كيمتلكها؟ هو لو بيدجي ديالو او الميزانية ما بين قوسين التكلفة. يعني ملي كنقولوا لا غارتي يعني عندك واحد الهدف كبير ولكن عندك الموارد ديالك ديما محدوده. وغتلاحظوا بان التعريف اللي عطاه ليونيل روبنز اضطرنا هذا المفهوم بان الاقتصاد كان في ذاك الوقت عباره عن هذا تعريف شويه جديد راه في 1947 بان الاقتصاد اصبح علم يدرس لنا كيف ان الاشياء، كيف ان الموارد اصبحت نادره ويجب أن نتعامل بها بعقلانية. L'économie, c'est une science qui étudie la façon dont les individus et les sociétés utilisent leurs ressources rares en vue de satisfaire au mieux leurs besoins. C'est la science des choix. إذا الاقتصاد هو علم يعلمنا أو كيورينا الطريقة اللي الأفراد والمجتمعات، يعني سواء الفرد ولا المجتمع. ملي كنقولوا الفرد كنهضروا على لا ميكرو ايكونومي، ملي كنهضروا على لا سوسيتي كنهضروا على الماكرو ايكونومي، يعني الاقتصاد الجزئي والاقتصاد الكلي. اذا جمعناهم بجوج غيعطينا لا سيونس ايكونوميك. اذا لا سيونس ايكونوميك سواء الجزئي منها او الكلي منها تدرس لنا كيفية استعمال الموارد النادرة لتلبية الحاجات ولا لتلبية المثلى للحاجات. هذا هي ما بين قوسين لا سيونس دي شوا. تعريف جا استنتاج من التعريف ديال ليونيل روبنز اللي قالنا بان لا سيونس ايكونوميك هي عملية تأطير كيفاش ممكن انك توصل للاهداف ديالك الكبرى ولكن باقل الخسائر، يعني باقل الموارد الممكنة. نتمنى هاد ليبيزود يكون نال الاعجاب ديالكم. نلتقي في فيديو جديد، حفظكم الله ونسألكم الدعاء.